السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا مليح. كما كتشوفوا راني في المخبر. اليوم درسنا عباره عن المغانط ولا المغناطيس وقطبا المغناطيس. لدينا هنايا نوعان تاع مغناطيس في المؤسسه هذا اللي راه متوفر. لدينا مغناطيس على شكل حرف يو، ولدينا مغناطيس على شكل متوازي المستطيلات. مفهوم؟ كلكم تلاحظوا هنايا بلي المغناطيس هذا عنده لونين، ولدينا كذلك هذا اللون، يعني الازرق او الاخضر نفس الشيء. المهم ناكد بلي الشمالي باللون احمر والازرق. شوفوا في هذا المغناطيس في اللون الازرق راهم كاتبين لنا اس، يعني سود، يعني جنوب باللغه الفرنسيه. جنوب هو سود، اللون الازرق هو اس، واللون الاحمر هو ان، نورد يعني الشمال. مفهوم؟ القطب الشمالي نرمزوا له بالرمز ان لونه احمر، والقطب الجنوبي نرمزوا له باللون الازرق ورمزه اس. مفهوم؟ هنا شنو نكتشفوا باللي المغناطيس او هذا عباره عن مغانط. المغانط هو عباره عن مجموع مغناطيس. المغانط لديها قطبان، قطب شمالي وقطب جنوبي اس، قطب جنوبي اس باللون الازرق وقطب شمالي ان باللون الاحمر. دروك تعريف هذه المغانط او المغناطيس ماذا نقصد به؟ المغناطيس هو عباره عن ماده، هذو عباره عن مواد شدير لنا تجذب لنا مواد، من بينها تجذب لنا الحديد، وتجذب لنا النيكل، وتجذب لنا الكوبالت. هذو المواد سموهم مواد مغناطيسيه، يعني المواد المغناطيسيه هي المواد التي تجذبها المغناطيس، من بينها الحديد، الكوبالت والنيكل. اما المواد اللامغناطيسيه هي المواد التي لا يجذبها المغناطيس. مثلا عندي نحاس، غادي نديروا تجربه، هذه عباره عن نحاس، كنا ندير تجربه لا يجذبها المغناطيس. مفهوم؟ لا يجذبها المغناطيس. نجيبوا زجاجه، هذه عباره عن زجاجه هنا زجاجه، شوفوا لا يجذبها المغناطيس، يعني الزجاج والنحاس هو عباره عن مواد لا مغناطيسيه. نسيو قطعه حديديه، ونشوف عندي قطعه حديديه، هذه عباره عن حديد ونقرب منها المغناطيس. اش راكم تلاحظوا؟ يعني القطعه الحديديه انجذبت الى المغناطيس، ومن هنا نكتشف ان الحديد هو عباره عن جسم مغناطيسي. مفهوم؟ دروك نديروا تجربه تاع براده الحديد. نجيبوا ورقه هكا. جماعه بالنسبه للمغناطيس هذه عباره عن مغناطيس اصطناعيه. مفهوم؟ المغناطيس كيفاش اكتشفوه؟ حكيت لكم ديك القصه تاع ماغنس. كان هناك راعي غنم اسمه ماغنس، هذه عباره عن اسطوره، يعني ممكن تكون حقيقيه يمكن لا. هذا ماغنس كان يتمشى في الطبيعه، كان يتمشى مع الغنم تاعه وكاع. تعرفوا باللي راعي غنم عنده عكازه، يعني هذيك اللي يتمشى بها هكا ويركز عليها، هذيك العكازه فيها حديد من تحت. غادي يتمشى من بعد شاف بلي هذيك العكازه تاعها راهي تنجذب. قال او شو كان والو هنايا، كيفاش العكازه تاعي راهي تنجذب؟ شدار قاعد يتمشى من بعد كيقرب لهذاك المكان لقى بلي الانجذاب هنا القوه تاعها راهي تزيد. شدار زاد بدا يحفر، كيحفر لقى واحد الحجره كبيره لونها اسود. اي هنايا اكتشفوا بلي هذه الحجره عباره عن حجره سموها حجره مغناطيسيه. مفهوم؟ تقوم بجذب المواد الحديديه. دروك نروحوا للتجربه تاعنا هذه التجربه. عندي براده الحديد، هذا براده الحديد يعني عباره عن فتاه تاع الحديد، نجيبوها من عند السودار. مفهوم؟ نقرب منها المغناطيس. المغناطيس قلنا عنده قطبان، قطب شمالي وقطب جنوبي. نقرب منها المغناطيس ولاحظوا اش غادي يصير. شوفوا، شفتوا اش صرا؟ المغناطيس تاعي جذب لي كل برادة الحديد، ومن هنا نكتشف أن برادة الحديد هي مادة مغناطيسية تنجذب إلى قطبا المغناطيس. مفهوم؟ يعني كنت تلاحظوا هنايا التجربة تاعنا. صح. من هنا ننطلق إلى تعريف المواد المغناطيسية. المواد المغناطيسية هي المواد التي تحتوي على الحديد أو الكوبالت أو النيكل، يعني هذه كامل مواد معدنية. عفوا، كامل مواد مغناطيسية. مفهوم؟ يجذبها المغناطيس. أما المواد اللامغناطيسية العكس تاعها، هي المواد التي لا يجذبها المغناطيس. نزيدكم معلومة أخرى،
المغناطيس هذا نجمو نصنعوه عن طريق الحديد او عن طريق ماده الفولاذ. الحديد راه باين هو ماده طبيعيه لقوا في الطبيعه نيشان. اما الفولاذ هو ليس ماده طبيعيه، وانما نقوم بصنعه عن طريق مزج الحديد مع الكربون. كي نديرو حديد مع كربون ينتج لنا ماده واسمها الفولاذ. مفهوم؟ دروك نديرو تجربه اخرى تاع درس التجاذب والتنافر. في درس التجاذب والتنافر زملائي ولا تلاميذي الاعزاء شو جبنا مغناطيسين. هنايا غادي مغناطيسين. شو غادي نديرو باللي الاقطاب اللي كيف ونشوفوا في التجربه شو غادي نتحصلوا. انا تلاميذي فوت عليهم كاع هذه التجربه باش شغل هما يحسوا، هما يستشعروا شكاين اسكو تجاذب ولا تنافر. شنو قصدوا بالتجاذب؟ التجاذب يعني قطعه تجذب لي ديك القطعه تلصق معاها، والتنافر شغل كل ما نقربهم نحس هذه تجذبها تبعد هذيك، يعني شغل راهم متدابزين هذه وهذه تقول لها بعديني وهذيك. فهمتوني؟ دروك عندي قطبان متماثلين يعني الزوج راهم باللون الاحمر، كل ما نسيي نقربها ما تتقرب. شوفوا انا راني نحاول ندير كل قوايا باش نقربها بصح هي ما راهيش تقرب، يعني هي راهي تبعد الاخرى. مفهوم؟ مفهوم؟ يعني كي يكونوا قطبان كيف للزوج شمالي مع شمالي، هنايا راه كاين تنافر يعني متدابزين. مفهوم؟ دروك نسيي ندير قطبان مختلفين، نديرو الجنوبي مع الشمالي. كي نديرو الجنوبي مع الشمالي احمر مع اخضر ولا ازرق، شوف وحدهم يجذبوا تجاذب. مفهوم؟ نعكسو نديرو دروك ازرق مع اخضر يعني جنوبي. هنا غير المغناطيسين هذا راه ملونين بالاخضر، بصح هذا لا يعني انه مختلف في القطب. مفهوم؟ المهم الشمالي هو باللون الاحمر. شوف نفس الشيء كيما صرالي مع الاحمر يعني شمالي صرالي مع جنوبي. هنايا كاين قوه تنافر ما يسقوش. مفهوم؟ بصح كنا نقرب نبدل يعني شمالي مع جنوبي هنا يسق. مفهوم؟ يعني هنا شنو نستنتج ان القطبان المتماثلين يعني شمالي مع شمالي او جنوبي مع جنوبي يعني كي يكونوا كيف هنا تكون بيناتهم قوه تنافر. مفهوم؟ بصح كي يكونوا مختلفين يعني شمالي مع جنوبي او جنوبي مع شمالي هنا نتحصل على قوه تجاذب. مفهوم؟ الى هنا وصلنا الى نهايه الفيديو، ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا. نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله.